هاد الطواليت بلديه ولات كتسرب الماء الناس لتحت. تابعوا معنا الخدمة كيفاش غادي نديروا ليها وكيفاش غنفكوا هاد الكرسي وغنعاودوا نردوه وبحال حتى حاجة ما تقاست. والمشكل فين لقيناه؟ المشكل لقيناه في هاد ال siphon هذا ديال البلاستيك، هذا لقيناه فم ديالو اللي داخل في القادوس، القادوس مهرس وهذا ال siphon حتى هو مهرس. اللي خدم اي طواليت بلديه يدير ليها السيمه ضروري، هذا هو الماء اللي كتشوفوا دابا. شوفوا هاد البلاصة هادي وحنا خدمناه دابا بالسيمه والكولا وجوانينا ال siphon الكرسي من التحت مزيان بالسيمه، ولو يتحيد الكرسي النقطة ما تهبطش للجار لتحت، ديما دير السيمه زايدة. ورحم الله عبدا عملا فاتقنه. هاد الخدمة هادي اللي كتشوفوها راه مهمة، عاد عمرنا تحت منه بالفورما، وهنا غنديروا ليه السيمه بيضاء غنجوانيوه كامل. وهذا الكرسي هذا اللي كتشوفوه راه مده طويلة وهو دابا راه عاد جات الوقيته ديال هذا الفيديو باش غادي نلوه. راه خدمة راها فن، ماشي غير جي ودفن، راه خديمه راها كتشوف واخا كنضربوا تماره كنديو فيها رحمه الوالدين، والانسان حتى هو ما كيشوفها كيعجبو الحال. قال لك انا باش غنجيب جلايجي وعاد يرد لي الطواليط وهذيك، قلت صافي كاين الحل، حنا غنردوا لك الطواليط وغنردوا لك هذاك الشيء ديالك كما هو، غتسالنا غترحم علينا ما غنساليو، قول الله يرحم الوالدين الا عجباتك هذه الخدمة هذه. والسيد راه باقي لحد الان كيقول لنا الله يرحم الوالدين. اللي عنده اي خدمة مرحبا، راه حنا كاين المحمدية والنواحي ديالها حتى كازا كنديروا ال déplacement.